السلام عليكم واهلا بكم بحلقة جديدة من مي من سلسلة يحبون الملايين، اللي هو بس انا وانت عزيزي المتابع، تنزل لكم كل يوم جمعه الساعة 8 بتوقيت بيتنا. سلسلة ناخذ بيها memes لكم تشوف ديسكورد مالتي، الرابط مالته جوا بالوصف. bro ال memes، خلينا نبلش يا معود. والله ما اضيف مودات هواي، هو بس mod واحد. هذا مو mod واحد. ولا نامي، خلينا نشوف نامي رسمنها قدام امها. استلم هاي، شنو هاي؟ لحظة عائلية هاي من رقصتك. السلام عليكم. عليكم السلام. بنية ثانية. انا جاي اتقدم لبيتكم. بعدها ما عن جاية بعدها. يقولون سميها نجوم، خو ماكو واحد مسمي بنته نجوم. زين ليش ما تسميها قمر؟ خلاص راح اسميها قمر، راح اسميها قمر. اويلي. توكل بالله، شنو ويلي؟ لو لا. oh my God، ابو الصوف again، let's go. اخوان اخوان، ليش تصممون المصطفى بالديسكورد مالتي؟ لازم تصممون الي اخوان، ترى عليها copyright اخوان. لا شاف هسه كملوا. أمير وأميرة. امير واميره حاليا. يعني مرتضى اجا توأم باللعبة اكيد، سماهم امير واميره، يعني creative كلش. اخوان الاعزاء، نجي ونرسمهم يم امهم، okay؟ يلا. okay. اخوان الاعزاء، حاليا هواي دا اشوف الصراحة امير هواي جاي يقول امير. يلا شباب، امير اي اكتشفين عندك سنون. روح امير، وينك؟ دايم لا. ها؟ ها؟ شو امير تهم greedy طماع، ايش بيك لك؟ شو النوبة ضايج امير؟ يلا اميره، خلينا نشوف تشبهه. wow، هاي معقولة المكياج مالته هيجي؟ شلون شلون؟ عندك اميره بنتك. يو شو هاي متزوجة هاي؟ شنو متزوجة؟ متزوجة المهند، يا مهند. يا what the f، يا بنت الاوادم، يا بنت الاوادم. لا لا رضا، قول يلا، قول يلا، قول يلا رضا، عود تثبت معود. هاي واحدة من اللقطات الأسطورية، بث مباشر صارت. رضا مو صار عنده أمير وأميرة، في أمير يمكن مات مدري صار بيه، فجاب له بني ولد ثاني اسمه مهند، فال mod ضرب، فأميرة بنته القديمة الزوجة يعني مهند ابنه الجديد، والموضوع يعني خرج عن السيطرة. رضاه فقد أعصابه حرفيا. بس متزوج بنتك. لا والله. وابنك أمير. هم متزوج. خرب انه وقف وقف. أمير عايش. لا لا. هنا انا اكتشف انه ابنه الكبير متزوج من ورا ظهره، انا عبالي ميت، شفنا الميت ضحك. شنو هاي؟ oh my God، mod الزواج level 1 دائما ياخذ المستوى الاول. لكم بطاطا وخلوا لنا like بطاطا ووو. تخيلوا اسويها. داي. شوف شوف الاحتراف، شاف شاف. يا لا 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 لا. 360 no scope. 360 no scope. داعب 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 داعب. اجي انا اصور بحلقتي ما اسويها، بحلقات غيري اسويها، حظي حظي حظي. النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. هسه احنا راح نسأل ابو من ونقول له على اليمن يحسدونك. انت مخلي هاي المعوذات يعني بالحواسم وهذا تشينكوات، انت على اليمن يحسدونك. بيش نساعدك؟ احنا شو نساعدك؟ احنا اذا يعني ازيد مساعدة ان نشيلها ندبها وياك بالزباله. نخلصك منها اما لا زين، ماكو شيء. شرفك تنبش اذانك بال switch. هاي شنو هاي؟ ها؟ لا شو اسوي؟ هذا طبع عراقي طبعا بصورة عامة. تناشد ابويا ابوك؟ إيه. اي والله. ايه. دا يزوج اخويا وما يزوجني، يصير هذا؟ اي. مو هو ليش ما زوجك؟ انت ربما هو والدك هو اعرف يدري بك. إيه. انت مو كفؤ للزواج. يا حبيب عمو العزيز، شباب يعني يفجرها دائما ميانا ويا الجميع، ربط المواضيع عندي. شوف ايش راح يصير، صار عندنا ال axe العملاق. شنو هاي شباب؟ تعال تعال، قروي قروي قروي. لا هو ال axe يشتغل قروي. شنو؟ لحظة، قلت قروي على الخروف؟ لا شباب، انا وضعي صعب، وضعي صعب، وضعي جدا صعب. هذا خروف ابو الصوف مو قروي. شباب والله وضعي صعب يا شباب، لازم تحطونا like واشتراك. وين الربط؟ وين oh my، غسيل اموال. اصبر، اكو هيك شيء؟ هاي العملية صايرة، مستحيل ما تصير هيك. هاي ما تصير اخوان، ماكو داعي تفتح ماينكرافت وتجربها، okay؟ انتم جربوها وكتبوا لي بالانستغرام. تصير هاي العمليه، وراها تحرقها يجيك حبه، والحبه سويت تسع حبات. مستحيل من تنجح بالغش ويوقفوك ويا المتميزين. oh my god، لا، السايبر متميز اخوان، okay. شباب، الخدعه الثانية هاي ايش قد؟ نص ليرة. جيب ايدك كركي. مع الرشاقه كركي مية مية، حلاوة هلا. لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف. يلا هات هاي. خليها بيدك. okay. سدها، okay. okay. انا هسه بعد هي بيدك، انا ما علي. شوف شباب، جيب ايدك حبيبي كركي. ايه. ايه. ارجع سدها. مسدودة ايه. ارجع، شوف، انتبه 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 انتبه. آه. oh my god، الله، يا كنا نسوي بحياتنا؟ لا لا. اللي بعده، ضيعت بيتك في ماينكرافت. ها، بعد دروع، بعد يدرو، بعد skin السيف شلون شايله. الله عطى. هاي حول craft حبيبي، والله ال PC اللي اقدر اشتريه. توفر عندنا اليوم هذا ال case اللي يجي بمعالج جيل رابع قبل الاسلام، وبرامات 3 ميجا بتردد دخن؟ متر ونص، وبكرت شاشة يقدر يشغل نفسه فقط، و power supply بدون قدره، لان القدرة لله وحده. حبيبي والله مستر جورج. شباب، لا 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 لا، انا ما اخاف، انا ما اخاف. يلا يلا يلا. السلام عليكم. نعم. رجعت لكم بالحلقة الثالثة من خليج كرافت. اليوم يا شباب طبعا كاثرت الدجاج، كان بس ثلاث دجاجات، شوف ايش قد صار قدامي كل الدجاج. دايم شباب، قتال مستر تورش، الحلقة الذي باع باوع الحلبة، انت ركز لي على الحلبة، متعوب عليها والله. 1 2 3 ودخلوا fight وانتصرنا على مستر تورش. نعم حبيبي والله ذكريات. ساسكي هو راجع للبيت ذيك اليوم، ذيك الليلة. ساسكي، انا اسف، ساسكي ساسكي ساسكي. متابعين ناروتو يبكون في الزاوية، انا اسف. الموتة الغريبة هاي انا اتمنى ما حد علق عليها. by the way، هاي الحلقة ما كاملة، اكو خلل صار عندي باليوتيوب بحيث الحلقة انقصت، ما ادري ليش. بس اعلم بنهاية الحلقة لقينا بوابة النذر وختمنا يمها، بوابة ال end، وختمنا المقطع يمها. يعني انا اسف مقدمي البرامج. هذا اخوك؟ اي بس اسلح من الكاميرا، اسلح املح فقر عليك. المهم، نرجع سؤالنا. الصراحة على كل انسان ان يصبح مثقف. oh my god. الاثنين اذا اجتمعوا مع بعض مشكلة. هدول الاثنين اذا اجتمعوا مع بعض والله هي مشكلة. يا هم. اساطير يا دول لك. من اساطير. هو؟ ابو الصوف واني؟ ابو الصوف واني. يح مو اجتمعنا ونزلنا لكم حلقة 300 الف مشاهدة ما وصلت بالقناة الأولى، روح تابعوها. oh my god شباب، انتم كلش هواي تدققون، كلش كلش هواي تدققون. ترى اعرف الشبل ما ينصنع بهاي الطريقة، بس ما عندي استكات كافية، فرحت احلل الخشب ولقيت اكو ايرونة انا حاطها باللقطة اللي قبلها، لانه ردت اسوي شبل واكتشفت وراها انه ما عندي sticks. المهم اللي بعده، اللي بعده. يا الله، هذا ال memes ما يختفي. عزيزي المتابع، اذا هذول عمامك تفتخر بيهم وحاطين، oh my god، الموسيقى الابيض. سلار مو سالار، سلار الكركي كيف يحصل diamond؟ diamond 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 diamond، اويلي. اني oh my god الكمية، oh my، هاي شو لك بي ها شباب، شكون مصداقيتي. اول حبة diamond تستاهل. oh my god، شت اسحاق الكركي كاتب لي اسحاق الكركي يح I miss you، copyright copyright copyright. بس شكرا على التصميم اللي يلم لك طفولتي ومراهقتي كلها حبيبي والله. هذا شو؟ هذا شنو؟ هلو. هاي هاي، روح ابو الكرك. روح. لا هنا خرب ال mask. هنا رجعنا نركض، اركض ابو الكرك، اركض بحياتك. كافي ركض، ما تتعب. هل هاي الخلفية مال هذا iPad اللي شكله مربع؟ شو التليفون اللي ال screenshot مالته مربع؟ شو التليفون الماينكرافتي؟ وليش حاط وجهي خلفية؟ يوم الجمعة 6 يونيو، يونيو يا شهر. ثواني، خليني شنو الكرك العنصري؟ اخوان انا مو عنصري. ال logic مالتها او العقل. اشتغل. سي سي سيو سيو سيو. افضل انه نطلع على لقطة اخوان. يعني حاولت اقول ارنولد شوازنيجر بس طلعت باسم ال N word in English، ف skip. هذا شايفه الف مرة بس يستاهل يطلع. جدي. جدي. جدي، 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 جدي. وايد الطفلة شو تباوع خطية. وعلى العموم اخوان خلص المقطع، تقدر تطلع من المقطع بهالقناة. خلص العيد، خلصت السلسلة هاي، مقلب ما خلصت، اطول سلسلة بتاريخ العراق راح تظل مستمرة. نعم، يطلع من الحلقة خلصت. او اقول لك قبل ما تطلع هذيك الحلقة ردت اقول لك شغلة مهمة بنهاية المقطع بس نقص المقطع بالغلط. الشغلة المهمة هي انه انت لازم.